شنو هالشيء؟ ترى صدق واجد. فيلم رسالة. يابا تعال يا معود، تعال شوف فيلم رسالة. هذا الفيلم رهيب مو طبيعي، في شايفه 5000 مرة مو اكثر. المشهد مال حمزة. وأنتم تحرمونه حق الكلام. محمد مفتر وكذاب، ردها علي إن استطعت. يا بعد شبريتك، اي جربوشه، ردها علي ان استطعت. ذاك نام بدنا بالقاع. والله بطل، نتعلم منك يا الحمزة، نتعلم منك. صدق انا ليش ما جربوش كم واحد من جماعة دول جيراننا المضوجين؟ طبعا هذا منهم بيصور قاعد برا ما يفوت. ايه، خلينا نشوف لنا فيديو واحد منا. ايه، جيته، جاي لك. قال لك ابني، احكي لك اني. ايه، انت اللي احكي وياك. هاي ايش تسوي؟ انت تحكي وياي؟ شلون تسمع اغاني؟ محرم ومو محرم؟ ترى زيد ابني، ابني محرم. اشتخبل محرم خلصان صار له ساعة. انا خبل محرم خلصان. واذا خلصان شو تحكي لك؟ ردها علي واستطعت.